السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشوفوا لو بلان كومباراتيف بطبيعة الحال معكم توفيق بالعياشي. بالنسبة لو بلان كومباراتيف هو نادرا فين كيتعطى داكوغ. دونك كاين اللي كينسبوه لو بلان دياليكتيك بحال لو بلان دياليكتيك داكوغ. حنا غنشوفوا بان راه سي با فغي. بالنسبة لو بلان كومباراتيف نعطوا لو سوجي سويفون داكوغ. هذا لو بلان ما عنديش بزاف ما يتقال فيه لانه غتعتمدوا على داكشي اللي شفنا في لي بلان الاخرين، مثلا لي باراغراف كيفاش كيتكتبوا هذاك الشيء. مابقيتش غادي نعاود لكم هذوك الاشياء هنا، رجعوا لهم في لو بلان دياليكتيك، رجعوا لهم في لو بلان كونسيسيف داكوغ، في لو بلان اناليتيك فين فسرنا مزيان كيفاش تخدم واحد الباراغراف وترتب المسائل ديالو. الوغ عندي هنا Antigone et Ismène sont deux sœurs tellement différentes. Laquelle des deux préférez-vous؟ في واحد البكالوريا قديمه شحال هذه كانت تعطى هذا الموضوع. إذن عندنا هنا بطبيعة الحال مقارنة ما بين دو بيرسوناج. بون كيف ما فسرنا بطبيعة الحال عندنا داكوغ هنا بطبيعة الحال عندنا لاسيرسيون داكوغ. دونك و هنا لتحت عندنا داكوغ la consigne. Bon, l'assertion كنكونوا citation de deux éléments. كون عندي Antigone Ismène, Antigone Créon, l'école publique, l'école l'éducation traditionnelle, l'éducation moderne. دائما كيكون عندنا la famille d'autrefois, la famille d'aujourd'hui. D'accord? Donc, إذن في l'assertion كيكون عندنا citation ديال جوج ديال les éléments. D'accord? Donc بالنسبة للكونسيني كيكون عندنا يا إما une expression de comparaison, quel est le meilleur, quel est le plus, quel est d'accord. Donc ou là كيكون عندنا des verbes de préférence. Préférez-vous, pour qui optez-vous, que choisissez-vous, d'accord. Alors هنا في la consigne يا إما une question avec de la virgule حيدوها عفاكم، يا إما une question avec une expression de comparaison، يا إما un verbe de préférence ولا de choix ديال التفضيل ولا ديال الاختيار. دابا غندوزو نشوفو عندنا ثلاثه ديال الامكانيات. بطبيعه الحال حنا دائما كنتكلموا على بلان في لو ديفلوبمون قلنا ولا انتروداكسيون. كنظن يبقى لي معكم واحد الدرس نشوف فيه الخاتمه، نشوف فيه واحد شويه لانتروداكسيون ديال هاد لي بلان اللي بقاو لينا داكوغ. واخا مثلا في لو بلان اناليتيك راه شفنا ان سوجي اناليتيك، في لو بلان تيماتيك شفنا ان سوجي تيماتيك، وشفنا واحد شويه لانتروداكسيون كومون هي فات. بون الوغ هنا عندي الاختيار الاول من بعد ما نكتب لانتروداكسيون دوز ونتكلم على انتيغون داكوغ. نتكلم على لي زافونتاج ديال انتيغون ولي زانكونفينيون ديال انتيغون، يعني انتيغون الجوانب الايجابيه فيها والجوانب السلبيه. في بلاصه هاد السلاتش بطبيعه الحال داكوغ واحد الكيورسور هرب ما عرفتوش فين. دونك اذا في بلاصه هاد السلاش اللي كاين ما بينات افونتاج و انكونفينيون كديروا ان اكسبرسيون دو لوبوزيسيون سوبوندون بار كونتر. اذا العباره تقدر تكون كعباره بسيطه Antigone est un personnage qui a plusieurs avantages. D'abord نعطي l'avantage الأول، ensuite نعطي l'avantage الثاني، enfin نعطي l'avantage الثالث. ما ندوز ندير cependant elle a aussi des inconvénients. إذا هذا أسهل طريقة باش غدير هذا الموضوع ديالك. ندوز les inconvénients تنقول ثاني cependant elle a aussi des inconvénients d'un côté, d'un autre côté, en outre ou là en plus ou là de plus ou là, d'accord. Donc اسمين غدير نفس الشيء داكوغ. بون بلاص d'abord ensuite enfin راه كاينه premièrement deuxièmement troisièmement وكاينه غير نكتبهم كاع، ندير لو بروميير افونتاج وندير virgule وندير deuxième avantage وندير et وندير troisième avantage. donc j'ai plusieurs possibilités. وفي الاخر كتقول شي عباره بحال enfin ولا ياك في الغالب غدير هذه كونكلوزيون. انا ما درتهاش كونكلوزيون، كدير شي عباره اللي كتولي بانك كتكلم اون سكي مو كونسيرن، وكدير شي فعل بحال جوبت ولا
je choisis, ou là tout simplement je suis pour, ou là mon kada préféré, mon personnage préféré, ou là, d'accord, quand l'école, dire mon école préférée, ou là, donc mon personnage préféré est Antigone ولا اسمان. ونزيد تاني شي ارغيومون ولا جوج. داكوغ. الطريقه الثانيه اللي يمكن نخدم بها هي كنديرو لي زافونتاج اي لي زانكونفينيون ديالهم بجوج. جو ميكسكوز دونك درت لكم هنا واحد الخطا، وهذا الخطا لا بد يتصحح. داكوغ. إذا هذا الخطأ هو هنا أنتيغون إي اسمان ماجيسكيل خدامة إي اسمان. هنا أنتيغون إي اسمان. ونعود إلى موضوعنا. فوالا. دونك إذا الطريقة الثانية كندير أنتيغون اسمان لي زافونتاج، وندير شي عبارة ديال الاستطراد ما بيناتهم بجوج. أنتيغون beaucoup d'avantages كذا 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 alors que ولا tandis que ولا اسمان pour sa part ou bien en ce qui concerne اسمان ولا داكوغ. كنتقل وكنتكلم على لي زافونتاج ديال اسمان، كندير شي عباره ديال لوبوزيسيون ما بين 1 و 2. داكوغ. ندير بورتون ولا سوبوندون ولا داكوغ وندوز. داكوغ. ثم كنختم بمون شوا. هنا راه كدير لا ميم شوز اللي درتي هنا، غير غديرها في لي زانكونفينيون. داكوغ. دونك الثالثه première qualité d'Antigone. هذه لا ميثود لا بلو ديفيسيل ا رياليزي اي لا ميور. داكور. دونك احسن ميثود هي هذه. مثلا كنجي نتكلم مثلا على الجمال الجسدي، كنجي نتكلم هنا على أنتيغون وكنقول بان أنتيغون سي ان غارسون مونكي. داكور. elle n'est pas belle كذا كذا كذا، وكندير شي عباره بحال دوك اللي قلنا قبيله الوغ كو ولا طوندي كو ولا اسمان، وكنتكلم على الجمال ديال اسمان. كندوز مثلا وكنتكلم على لو سونس دو ساكريفيس، ياك الحس ديال التضحيه. الوغ غنتكلم هنا على أنتيغون عندها ان سونس ايغو ديال التضحيه، وبانها هنا نتكلم على لو دوفوار فاميليال اللي كتعطي واحد لامبورطونس وكذا. نتكلم على اسمان غنتكلم على نوع من الانانيه، سيغتان ايغويزم، وغنقول بانها راه كتهتم غير براسها. دونك ثم تخوازيام كاليتي، يمكن دير حتى كاتخيام كاليتي الا بان لك. وهنا علاش كتركز هنا على لي كاليتي الاساسيين، اي حاجه ثانويه ما كديرهاش. ثم كتدوز في الاخر وكتدير طون شوا. عفاكم راه ما كتبتش لكم كل شيء وسرعت شي شويه الدرس، ماشي عجزت عليكم، ماشي تكاسلت عليكم، ولكن كيبان ليا الفتره اللي بقات للامتحان ما طويلاش بزاف، وباقي لينا نكملوا أنتيغون، وباقي لنا نكملوا ديرني جور دان كونداني، وباقي لنا نديروا سيغتان زوتي دو لونغ. داكور. دونك اذا باقي عندنا مجموعه ديال الدروس. داكشي علاش الدروس الاخيره كتلاحظوا فيها شويه ديال الاختصار والعجاله. رزقكم نتوما هذا العام هو هذا. السنه الجايه مثلا ممكن التلاميذ ديال السنه الجايه ممكن نعاود نشوف لهم هادشي بتفصيل اكثر، وماشي بعيد غنكون صوت واحد لو سيت ديالي بامكانهم هذيك الساعه يدخلوا بحال هذا الدرس، ومن الرابط ديالو غينتقلوا للسيت ديالي ويشوفوا. داكوغ. دونك الدرس بتوسع. بقى لي الا نودعكم، نتمنى لكم حظ سعيد والنجاح في اخر السنه ان شاء الله. داكوغ. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.